اليوم سوف نتعرف على الأخطاء التي يقع فيها التلاميذ وحتى الطلبة في بداية السنة الدراسية. بدون إطالة يلا ندخلوا في الخطأ الأول. عدم الاهتمام بالدروس الأولى من البرنامج. هذه النقطة من أهم النقاط اللي كانت تخليني لمدة 60 يوم أو أكثر حتى استوعب ما سيقوله الأستاذ أو أشياء اللي راه يشرح فيها. الدروس الأولى مهمة، هي بمثابة قاعدة للسنة الماضية، يعني يكون فيها مراجعة للسنة الماضية وهي ركيزة أساسية للدروس اللي قادمة في العام الجديد. فلهذا إياك والإهمال الدروس الأولى من البرنامج. هذه النصيحة الأولى. ندخلوا على النصيحة الثانية واللي هي عدم تنظيم الوقت. من الأفكار الخاطئة اللي كانت عندي أني دائما حتى يجي الفرض ولا يجي الاختبار باش نبدأ نراجع دروس تاعي وننصدم كمية الدروس الرهيبة اللي كنت نتحصل عليها في هذاك الوقت، ونقعد نتساءل مع نفسي من وين طلعت قاعد الدروس. تخلي نفسك حتى يجي وقت الاختبار ولا وقت الفرض باش تبدأ تراجع. هذه فكرة خاطئة، أنا شخصيا كنت نعمل بها، خاطئة 100% خاطئة. هذه الفكرة هي ممكن تتحصل على نقاط أنك تراجع دقيقة تالية وتحصل على نقاط، ولكن دائما تقعد في هذاك المستوى المتوسط. ولهذا هذه النقطة تقودنا للنصيحة الثالثة. هذه قاعدة هي اللي ترفع مستواك الدراسي. لا يوجد تلميذ أو طالب ذكي وطالب مستوى متوسط أو مستوى محدود. تلقى بعض الناس يقول لك بلي هذا محدود، هذا لفظ خاطئ. ما كان إنسان مستوى محدود، لأن المخ عضلة مثل جميع باقي العضلات الجسم، تستطيع تنميتها، تولي تستوعب أكثر والحفظ أكثر. تلقى واحد حافظ 60 حزب وحافظ البخاري وحافظ مجلدات كبيرة، تلقى شخص ما نماش العضلة تاع العقل تاعه، ما حافظ حتى 40 نووية. وغادي نعطيك مثال عملي وواقعي وتراه في الحياة الواقعة. تخيل معايا شخصين اشتركوا في نادي لكمال الأجسام لمدة سنة، ولكن شخص تحصل بعد سنة على نتائج رائعة والآخر ما تحصلش على النتائج. في رأيك لماذا يا ترى؟ لأن شخص التزم بالتمارين زائد الغذاء الصحي اللي هو أساسي بالنسبة لرياضة كمال الأجسام. يعني لا تلتزم غير بالتمارين القاسية ما تروحش تدير كمال الأجسام، لا تلتزم بالتمارين القاسية وتلتزم بالغذاء الصحي. لابد عليك أنك تلتزم بالدروس اللي تأخذها في المؤسسة، وأيضا يكون عندك روتين يومي للمراجعة. ومن تبني روتين يومي للمراجعة يعني تكتسب عادة. كي تولي تكتسب عادة جديدة هذا أمر جد رائع وسوف ترى إيجابياته في المستقبل إن شاء الله. كاين نقطة مهمة في هذه النصيحة أو في هذه النقطة اللي هي أنك ما تراجعش بكمية التمارين ولا كمية الحفظ اللي تكون عندك. يعني غادي تراجع رياضيات، مادة الرياضيات غادي تقول غادي نراجع تمارين في الرياضيات كي نكملهم هيا صاي. هذا أمر خاطئ. دائما علق المراجعة بالوقت، يعني يقول غادي نراجع 20 دقيقة. وهدرنا على طريقة البومودورو تكنيك، طريقة جد رائعة واللي هي تربطك بالوقت. يعني تراجع لمدة 20 دقيقة ودير استراحة 5 دقائق. هذه الطريقة جد رائعة لأن غادي يكون عندك أيام فارغة، يعني ما تبقاش تراجع. كما تبقاش تراجع غادي تبدأ تدرس في أشياء أخرى، يعني تقرأ كتبها، دير ثقافة، تنمي روتين يومي، يعني تكتسب عادة جديدة ويكون عندك روتين يومي. وهذا روتين متعلق بالدراسة، دائما تقعد متعلق بالدراسة، يعني انت دائما تقرأ، وهذا أمر غادي يطورك بطريقة خيالية. وأيضا يسلكك من معضلة هي تراكم الدروس. يعني الدروس غادي ما غاديش تراكموا عليك، غادي تقرأه اليوم تراجعه اليوم، ما عندكش تراجع تقرأ كتاب ولا تقرأ حاجة واحدة أخرى ولا تقرأ مادة واحدة أخرى. دائما حاول أنك تراجع اليوم. لهذا ما توليش ذكي ولا تولي نابغة، ولكن المستوى تاعك ما يقعدش مستوى متوسط، هذا مستحيل. وهنا تكتشف السر اللي هذوك يريحوا في المقاعد الأولى من الدراسة اللي يجيبوا 18 و 19. هذا هو السر تاعهم، يعني ما يأجلش، ما يخليش الدروس تتراكم، درس يديره يعاود يراجعه في نفس اليوم. الآن جينا لنقطة مهمة واللي هي
هوس دروس الخصوصية هذه معضلة حقيقية عند الطلبة ولا التلاميذ، ماشي الطلبة في الجامعة، التلاميذ خاصة تلاميذ الثانويات العامة. هذه معضلة دروس الخصوصية، ماشي أي تلميذ لازم يدير دروس خصوصية. وظهرت فكرة في الآونة الأخيرة تلاميذ اللي ما يديروش دروس خصوصية يا إما فقير ما عندهش المال، يا إما نابغة جده يكون ألبرت أينشتاين ولا توماس أديسون ولا أحد الفلاسفة العظام، يستطيع حل كل المسائل التي يتطرق لها بدون حفظ ولا بدون يكون نابغة. هذا الإنسان اللي ما يديرش دروس الخصوصية، وهذه فكرة جد خاطئة. الأساس الدروس هي الدروس اللي تأخذها في المؤسسة، هذا هو الأساس. يعني الأستاذ في المؤسسة يعطيك 40% وانت تجيب هذيك 30% 40% الأخرى تجيبها من المراجعة اليومية. ودائما تنجم تقرأ عندك الهاتف تاعك، تنجم تأخذ ملايين دروس الخصوصية بالهاتف تاعك. وانا ننصح دائما الناس اللي تدير دروس خصوصيه ان ديرها في العام الاخير من الثانويه العامه، يعني العام تاع البكالوريا، ودير غير ماده واحده ولا مادتين على الاكثر اللي تكون نتايا ضعيف فيهم. هذوك زوج مواد غير هما اللي دير فيهم الدروس خصوصيه برك. وفي السنه الاخيره الا راك دير كاع المواد، اللغه الانجليزيه الفرنسيه ونتايا علمي، ودير كاع المواد، هذا لانك انت راك مقصر وانتايا ما راكش تشعر بالمسؤوليه. يعني راك تكلف والديك عناء الاموال اللي راك دير بها دروس الخصوصيه. راه عندك الهاتف تاعك راك تتفرج غير اليوتيوب، تنجم تاخذ الاف دروس خصوصيه في اي ماده. وهذا اصبح هوس عند الناس. تلقى طفل صغير في السنه الرابعه ابتدائي دايه الوالد تاعه يدير دروس خصوصيه. هذه معضلة حقيقية. هوس دروس الخصوصية، مش كاع الناس لازم تدير دروس خصوصية. الحقيقة هي لابد عليك انك نتايا تقرا في المؤسسة الأستاذ يعطيك 40% برك، ما يعطيكش 100%. هذيك الستين اللي باقية انت تجيب 40%، راك لحقت 80، تبقى لك 20% ما تخطيهاش، راك نجحت. نصيحة الخامسة، عليك دائما بعد كل مراجعة قراءة ورد من القرآن الكريم، وأيضا لا تنساش الرياضة. هذا سوف يخفف من ضغوطات الدراسة ويخليك دائما ما يرفعش التوتر عندك، حتى لا تشعر بأنك راك تقرأ فوق اللازم أو فوق المعقول. وأي نصيحة أخرى عزيزي المشاهد خليها لي في الكومنتار، حتى إلا جمعنا كثير من النصائح نتايا وأنا نجمع النصائح يكون عندنا جزء ثاني لهذا الفيديو ولا هذه النقطة. نتمنى أني نكون فتك بهذه النصائح والمعلومات. نشوفك في فيديو لاحق وفائدة أخرى، وما تنساش إعجاب بالقناة حتى يساعدنا اليوتيوب على الانتشار أكثر، ويعلم الخوارزميات اليوتيوب أن هذا المحتوى مفيد. إلى حد الآن وفقك الله لما يحبه ويرضى، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.